السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحتكم مزيان؟ تنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. ميسرة رجعت معاكم، هضرت معاكم، قالت لكم راني وليت شوية، الحمد لله ولات شوية، واخا الكحبه باقا فيها تتبقى تكحوب بالليل، وين الحمد لله كلشي بخير هاد الساعة الحمد لله. كي دايرين نتوما؟ هانين مهنين كلشي مزيان؟ ايوا قلنا نهضروا مع المشاهدين شوية ونطمنوا عليهم. رميسه قالت لكم لاباس عليكم هانين. رميسه شوية وعاداتني انايا، ولات شوية وانا عاداتني مرضت، ضربني انايا البرد. انا غادي نخرج نعطي الدجاج ياكل مع تنسدو عليه. ايوا دابا هي راه حلات عليه مو، غادي نمشي نعطيه ياكل. انا هنا راني صبنت الصابونه التومه، صبنت اليوم الصابون غير الصابون تيتجمع الله يستر. الا صبنت ما شاركت معاكم كاع، قلت بالزربه نزرب عليه، كنت غنشاركو معاكم. ربنا تكون عندكم تاتو شي حاجة وسخة وتنوضوا توسخوا ندير لكم الحماس، تنوضوا تصبنوا ندير لكم الحماس. ما ديوش عليا راني مشخشخه. صبنت هاد قاشرتهم درتهم هنا في الكراسة وصافي، والماكينه والبانيوات داكشي راني غسلتهم، هادشي اللي كاين. وغادي نخرج دابا نعطي الدجاج ياكل. المراح راني سيقته تا راه نشاف. بقى من هاد الجهة هادي باقي سالم. الطبيعة راه بدات تتخضار، الدنيا بدات تتزيان، ويني خاصها الشتا. قلت لكم راني خرجت نعطيه هنا نوكل الدجاج، والدتي هي جات حطت ليه. وهاد الدجاجات هادو راه منهم ماشي دياولي كاملين، راه كاينه شي حاجة ديال مرت خويا. انا مات ولدها غير هاد السيمانة، جوج دجاجات مرضوا ماتوا، وفي ليل ثاني كانوا صغار ماتوا ولدا، ولا تيموت ليا الدجاج تيمرض. واخا شريت ليه الدواء، واخا مرض ليا ومات. ايوا الحمد لله. قال ديري لي البصله، درت البصله في الماء، وقال ديري الثومه درتها، الحلبة هي قال راه مزيانه لي، راه قضي وعطي لي ياكلها، راه مزيانه للمرض، حتى درتها لي الحمد لله. بحال هكا بحال هكا حنا باغيين غير البيض، بحال هكا تحبسنا على شي دجاجه ولا على شي فرج نذبحوهم. الدجاج البلدي راه زوين ماشي بحال الرومي، ولا حساب البيض. دابا روميسه بنتي راني كل مرة تنسلق ليها بيضة، ولا تيبيضوا لدا واحد 3 دجاجات، مرة تيبيضوا مرة لا، حيت معولين تنسدو عليه على حساب الزرع النبات نبت. و خويا قال لك سدي على الدجاج، قال لي سدي على الدجاج، سديت عليه، تنسد عليه هنا في العش. في العشية ديال بحال هكا تنخرجهم نوكلهم، وتنعطيهم حتى داخل، تنعطيهم نعطيهم الماء يشربوا الماء. ايوا الحمد لله. دايرين الدجاجات على حساب باش نتلفوا شوية، على حساب بيضات وعلى حساب الحمد لله. ايوا قلت خارجه نخرج نهضر مع المشاهدين ديالي وديال رميسه. ايوا الزرع راه بدا تينوض، غنوريكم. هانتوما الشجيره هادي راها. كبرات، بدات تكبر، ماشي شي كبر ويني، راه الحمد لله بحال هكا مزيان، راها غادية بحال هكا يضل عليها الواحد. بحال دابا لا جا بحال هكا شي واحد يفرش تحت منها ملي تكبر وتشعشع بحال هكا في وسط الصهد، في وسط الصيف، واحد يفرش تحت منها ويبرك. هانتوما يا راني دوزت ليها واحد القادوس باش تعود تسقى. داك القادوس تيجي من هنايا، من القادوس ديال الكوزينة، راني حفرته بحال هكا وتيدوز الماء. هذاك الماء اللي تنغسل به المواعن، هذاك الماء اللي تنغسل به بحال هكا النعناع، وكاع داك الماء تيدوز تيجي لهاد الشجر هادي. راه القادوس فينا هو، هانتوما القادوس ديرينو من هنا، ديرينو من اللور، وتيدوز الماء وصافي. هانتوما باش تسقى، باش تبقى، باش تكبر داغيا. هاد الكاليتوس تيبغي الماء بزاف، خاصها كل مرة تسقى باش تكبر، تتبغي الماء. ايوا هادشي اللي كاين. اش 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 انا رجعت هنايا درت الطبخة هذه باش يتعقم البيت ونشمو حنا الريحة، راه حنا مشخشخين الليلة، راه حنا مراد هاد البرد هذا مخلاش فينا. من الحمد لله درت هنايا الكاليتوس، ودرت المخينزه، ودرت خزامة، ودرت الشيح، ودرت الزعتر، شوية ديال اليازير، ودرت القرنفل، ودرت الحامض. درتو هنا راه مزيانين هاد الحوايج هادو، مزيانين غير على حساب باش تحيد هاد تعقم هاد البيت، باش هاد المرض اللي فينا يخرج شوية. والله الا الطبخة زوينة. لما بغيتوش ديروها في كاسرونه ديروها في الكوكوط، يدور عليها الكوكوط مزيان صافي، وحيدوا الصفاره وخليو هذاك البواخ ديال الصفاره كامل يخرج، البواخ ديال الكوكوط كامل يخرج، وراه غادي الدار ديالكم غتعقم احسن. حتى بحال هادي تا بحال هكا احسن، كاع زوينات بجوج. بغيتي ديريها في الكوكوط تسدي عليها ومني الدور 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 الصفاره تحيديها، بغيتي ديري بحال هكا راه ديرو بحال هكا ماشي مشكل. ايوا هادشي اللي كاين. والله الا راه الحمد لله على كل حال. رميسه مسكينه تاني يلاه درت ليها هاد خنيشات هادو، درت ليها وحده راه سيره تشرب في الكاس، قلت لها قرق فيها بالزربه راه بركة تشربها بالشوي. ايوا كاع اللي هو مريض الله يشافيه ويداويه من عدو يا سيدي ربي، واللي مقت الله يرحمه ويجدد عليه الرحمة في نهار اليوم، والله يرحم حنيني الله يجدد عليه الرحمة، والله يرحم مراد، والله يرحم جداتي وجدودي وعماتي وعمامي وخوالي وخالاتي والجميع كاع، الله يرحم الجميع المسلمين كاملين، الله يرحمهم ويرحم الجميع يا ربي. هاد الفيديو راه ما فيه والو، غير هدرت معاكم وطمنتكم على رميسه، اخرى ولات شوية الحمد لله. والوالدة تاعي راه عيانه شوية، دعوا ولدها معاها بالشفاء، راه حنا نايضين بيه ما بغيناش نعسو، غير رميسه اللي نعست بيه. رميسه راه تهلكات محنات، ويني الحمد لله راه ولات شوية. هادشي اللي كاين. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. يلا الله يعاونكم وتهلاو ولد فروسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله، وتصبحوا على خير. ورا رميسه تتبغيكم بزاف بزاف كاملين المشاهدين ديالي وديال رميسه.